أهلاً يا جماعة. في ناس فاكرة إن الطالب الشاطر لازم يسهر 17 ساعة، يشرب قهوة كأنه مولد كهرباء، وينهار نفسياً كل يوم. لكن اكتشفت إن الناس اللي فعلاً درجاتهم عالية مش بيذاكروا أكتر، هما بيذاكروا أذكى. أول قاعدة: ما تذاكرش طول اليوم. عقلك مش غسالة تشتغل 24 ساعة. لما تقعد تذاكر طول اليوم، إنتاجيتك تتحول من إلى وجود حاجة بتستناها بعد المذاكرة. مهم جداً. حلقة دراما، تمشية، قعدة لعب مع قطتك، حتى السعادة مش مضيعة وقت. السعادة بتخلي مخك يشتغل أحسن. تاني قاعدة: كن كسولاً بذكاء. الأذكياء بيحبوا الاختصارات. لو عندك واجب طويل ممل وفي طريقة أسرع توصلك لنفس الفهم، ليه تعيش دور البطل التراجيدي؟ لكن في فرق بين الغش، الاختصار الذكي يعني تستخدم أدوات تساعدك تفهم أسرع، عادي. لكن تنقل بدون فهم، ده اسمه رحلة مجانية نحو الانهيار الدراسي. تالت قاعدة: ما تفجرش مخك. أسوأ حاجة تعملها تجمع تاريخ، أحياء، كلمات، لغات في نفس اليوم. مخك هيعلن استقالته رسمياً. الحل: قسم المواد حسب نوع التفكير. مواد حفظ تاريخ، جغرافية، أحياء، لغات. مواد فهم وتحليل، رياضيات، فيزياء، كيمياء. القاعدة الذهبية: ما تجمعش حفظ مع حفظ كتير. ينفع تحليل بلاس تحليل رابع. قاعدة: نظام الجريد، لقطة منظمة جداً. اعمل شبكة للأسبوع، كل مادة لها خانة. ذاكرت، حليت، رجعت. لأن المشكلة مش إنك كسول، المشكلة إن دماغك مليانة مهام طايرة زي الحمام. خامس قاعدة: ذاكر حسب الوزن. جدية، مش كل جزء في المنهج نفس الأهمية. في حاجات خفيفة بالدرجات، وفي حاجات عليها نص الامتحان. أعمل إيه؟ شوف المنهج، اسأل المدرس، أعرف أكتر أجزاء عليها درجات، وبعدين ركز عليها أولاً. سادس قاعدة: ما تراجعش اللي بتحبه، بس في ناس تراجع الحاجات السهلة علشان تحس أنا فاهم. لكن أول امتحان، التطور الحقيقي يبدأ لما تفتح درس يخليك تقول إيه الكائن الفضائي ده؟ سابع قاعدة: شحذ المنشار، فلسفة الطالب المنهار. لو عندك منشار ضعيف، هتتعب أكتر في قطع الشجرة. ومخك نفس الفكرة. يعني إيه؟ النوم، الأكل، الرياضة، المية، دي مش رفاهيات، دي أدوات الدراسة أصلاً. ثامن قاعدة: النوم مش مكافأة. الناس تفكر لما أخلص مذاكرة هننام، لكن الحقيقة أنا بنام علشان أعرف أذاكر. المخ المرتاح يحفظ أسرع، يفهم أسرع، يركز أحسن. قاعدة سحرية: ساعة مذاكرة بعقل مرتاح أفضل من ترات ساعات وإنت شبه زومبي. الامتحانات. تاسع قاعدة: السكر عدو مؤقت. السكر يعمل نشاط سريع ثم انهيار كسل. جوع وهمي بداله فواكه، بروتين، زبادي، مية. عاشر قاعدة: غير حالتك النفسية. لما مخك يهنج، ما تقعدش تعذب نفسك. اتحرك، امشي، صلي، خذ نفس، مدد جسمك. انت مش شجرة مزروعة قدام المكتب. أهم قاعدة في الفيديو كله: Active Recall، يعني ما تبصش للكتاب بس، اختبر نفسك. مثال: اقرأ الصفحة، اقفل الكتاب، واشرح من دماغك. لو معرفتش، يبقى لسه ما ذاكرتش.
طرق مذاكرة قوية جداً: الأحياء، خرائط ذهنية، رسم، تلوين. التاريخ والجغرافيا، صور، خرائط، تلخيص من الذاكرة. الرياضيات، حل كتير، تكرار أغلاط ثم إعادة. اللغات، بطاقات ذاكرة، كتابة متكررة، مراجعة يومية. النجاح مش إنك تدمر نفسك، النجاح إنك تعرف تستخدم طاقتك صح. ومش لازم تكون أذكى شخص، بس لازم تكون أذكى من عاداتك القديمة.